السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. وكنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله باذن الله وتكونوا بخير. ندوزو المقادير الخوت ديال هذه الوصفة. هذه طورطيه. عندي هنايا بطاطا اللي نقيتها، عندي خيزو نقيتهم وحكيتهم في الحكاكه الغليظة، عندي البصله اللي شلطتها حتى هي، عندي 4 البيضات بهذا الشكل هذا. نشدو واحد البول نطربو فيه هذاك البيض حتى يتطرب لينا مزيان بالفوي بهذا الشكل هذا. سمحوا لي الخوت حيت شاد التليفون بيد وخدام بيد، حيت ما كاينش اللي يشد لي التليفون والواحد هو يتقاتل. من بعد ما طربنا داك البيض نزيدو شوية ديال الطحين ونخلطو الخليط ديالنا غير بشوية حتى يندمج لينا الخليط كامل، الطحين مع البيض بهذا الشكل هذا. من بعد الخوت كنشدو المقله ديالنا كنديرو فيها شوية ديال الزبدة وشوية زويته بلديه يذوبو، نديرو شوية ديال البصله تشحر معاهم، نخلطو كلشي بهذا الشكل، شوية ديال المليحه l'assaisonnement، شوية ديال البزار. من بعد غادي نزيدو شوية ديال الربيع، نخلطو كلشي الخليط ديالنا. من بعد غادي نديرو خيزو ديالنا باش يتصوت حتى هو هذيك البصله مع البصله ودوك التوابل، نخليهم حتى يطيحوا، يعني حتى يطيب مزيان، يطيح يولي بهذا الشكل هذا. من بعد نرجعو لذاك البول اللي درنا فيه 4 البيضات، نزيدو شوية ديال الجبن باش تعطينا واحد النكهة زوينة، واحد المذاق رائع. نتمناو الخوت تجربوا هاد الوصفة هادي، راه كتجي رائعة، عشيوه سهلة ومهله ودغيا كتوجد في 5 دقائق. من بعد نلوحو الخليط ديالنا في داك البول مع داك البيض والطحين، ونخلطو الخليط ديالنا كامل، وغادي نزيدو داك ال pommes de terre ديالنا اللي نقيناها حتى هي وغسلناها ونشفناها، نزيدوها مع داك الخليط بهذا الشكل هذا، ونخلطو كلشي بال spatule يندمج لينا الخليط مع بعضو. وغادي نشدو واحد اللاطه بحال هكا، طاوه ديال الفران اللي كتدخل الفران، عندكم ديال الدجاج، عندكم ديال inox، عندكم ديال الالومنيوم، المهم كيف ما كانت شي حاجة كتدخل الفران، دهنوها بشوية الزيت، خلطوا جلطوا كلشي وديروا داك الخليط في هذيك اللاطه بهذاك الشكل، قدوة مزيان يتقد. نتمنى الفيديو يعجبكم الخوت ويلقاكم في احسن الاحوال. نزيدو شوية ديال الفرماج احمر من فوق حتى هو، والله كيعطينا واحد النكهة يا سلام. وبعد ما دخلنا الفران وخرجناها، هذا هو الشكل ديالها النهائي الخوت، عشيوه يا سلام. صراحة جربوها وغادي تعجبكم ان شاء الله بهذا الشكل هذا. نتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وتدوزوا بخير الخوت. شكرا.